أي يا سيدي، دبارة اليوم هي الشمنكة البنة الزمنية واللي تتطلب منا القضية هذية: 750 جرام كرشة بقري، 50 جرام معدنوس، 50 جرام بصل، 50 جرام حمص منفخ، 4 مغارف كبار متاع زيت، مغرفة كبيرة طماطم معجونة، نص مغرفة هريسة عربي، نص مغرفة فلفل زينة، نص مغرفة تابل، تشيشة ملح وتشيشة فلفل أكحل. نحطوا الزيت متاعنا فك التنيجرة، نقصوا الكرشة تريفات متساوي ونخلطوهم بكل الفحات متاعنا، التابل والملح وفلفل أكحل، ونخليوهم يتقلاو شوية في الزيت والبصل مقصوص جيد، ومن بعد نزيدوا عليه الحمص والطماطم المعجونة.